لف علي لف علي يا عم، ورجني يا ورجني يا يلا ورجني يا ورجني يا يلا يا عم اركب يلا يا عم يلا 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 اطلعي اطلع يا هجه روح اطلع روح اطلع انت اطلع فوق روح اجري اطلع فوق يلا نونا يلا نونا غير امك مبسوط فراولة مبسوط فراولة مبسوطين هذا احمر اللي في ايدك يلا يلا امشي الولاد يا علي يلا شوف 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 اسرع اسرع وبعدين يلا اللي بعده يلا اطلع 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 يلا اطلع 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 جو وي وي يلا يلا روح روح روح.